كلمات الشابة سارة ضيف الله آل عيد في رحيل والدها رحمه الله وأسكنه فسيح جناته. غابوا معه غابت جميع التفاصيل، بالمختصر بعد حياتي مملة. في يوم الجمعة لفتني مراسيل، جاني خبر بأن المنايا عن الله. غابوا معه غابت جميع التفاصيل، بالمختصر بعد حياتي مملة. في يوم الجمعة لفتني مراسيل، جاني خبر بأن المنايا عن الله. مرحومي يا صاف وتكرام الرجاجيل، تشهد معاميله ويشهد محله. وبدين رجال كثير التهاليل، تقي نفس وعارف الدين كله. راعي صلاة وحافظ للتراتيل، سنة محمد له هدايا وملة. ومن رحمته يا ما عطانا شهاليل، ويا ما عطانا نفح ورده وفله. لو غاب عن عيني سنين ما غاب طيفه عن عيون بكلا. عليه سارة واخواتها دمعهن مهاليل، دمع الغلا بين المحاجر نهلا. أبكي على فرقه لتالي الليل، مرضت من فرقاه من غير علة. يا الله يا من شمزون المخايل، يا ملتجى يا غافر كل زلة. تكتب لها الجنة بيسر وتساهيل، بالآخرة يا الله تجمل سجلا. في روضة الجنة ونعم المداهيل، يا رب في ظل عرشك تظل. تم التسجيل والمكساج باستديوهات أفراح العروسين. هذه النسخة للاستماع فقط، يمنع استخدامها. الحقوق محفوظة لدى استديوهات أفراح العروسين. أفراح العروسين للزفات والشيلات والقصائد وسحب الموسيقى. هذه النسخة للاستماع فقط، يمنع استخدامها. وللطلب بدون حقوق أو الاستفسار التواصل على جوال 05-333-48-021 أو من خارج المملكة 00-966-533-48-021.